والله خوتي ما يمكن بالله. ايلو انا جاي قبيلة في الطاكسي، واحد المراة على خير تبارك الله جلست اللور وتتهضر في التليفون، واويلي باينة مع بنتها. المهم تتقول ليها تتوصيها دابا وكيهضروا مجهد باش القراية مزيانه، باش القراية مزيانه. بنادم ملي يركب في شي بلاصة عموميه مخلطه الدعوة يكتب، بنادم يكتب. قالت لها شوفي انت واخا كاك راه عادي، شوفي واخا ولدتي معاه ما يتسرش عليك، راه الولاد انت اللي مالو دايراهم انت بوحدكم، حتى هما راه تاكم مساهم. قالت لها شوفي حنا لا والو بغا يتقاد راه غنقادو حنايا، ماشي داير معني اللي جاب الدراري، حيت الدراري ما دارهمش بوحدهم. والله يتبع لك كدوي ناري انا صافي شاد الضحكة غبز ومش ناري زعما.